السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم أيها السامعون الكرام. نحن الآن نتحدث معكم حول هذه الدورة التدريبية الشهرية التي يعقدها معهد العربي الإسلامي، وفي هذا العام الراهن عقدها المعهد في رحاب جامعة تحفيظ القرآن بإسلامفور أحمد نگر عوالي أحمد آباد بولاية جوجرات. ونحن الآن نضيف أخانا الفاضل عبد الرشيد وهو من أحمد آباد من جوجرات، ونحن نتحدث معه حول هذه الدورة التدريبية. فإليكم الآن أخ الفاضل. نعم خالد يا أخي الفاضل. الحمد لله بخير. نعم، متى التحقت بهذه الدورة ومتى جئتها هنا؟ التحقت بهذه الدورة وجئت في هذه الدورة قرابة منذ 20 يوما. ما شاء الله، أنت جئت منذ 20 يوم، أنت ها هنا مكثت. نعم. نعم، وتعلمت. نعم. وتدربت. نعم. فما استفدت وكيف كيف استفدت من هذه الدورة؟ نعم. قبل مجيء في هذه الدورة وأنا في جامعتنا وتفكرت في قلبي كيف أتكلم باللغة العربية، وليست البيئة العربية في تلك الجامعة، والطلاب والأساتذة أيضا يتكلمون باللغة الأردية. وتفكرت كيف أتكلم باللغة العربية وكيف أقدر على اللغة العربية. لما سمعنا هذا الإعلان، أي إعلان دورة التدريبية، فسجلت اسمي في هذه الدورة، والحمد لله أنا فزت في هذا الامتحان وجئت في هذه الدورة، وأنا استفدت من هذه الدورة استفادة كثيرة واستفادة تامة. نعم ما شاء الله، أنت من أسرة علماء الكرام. نعم، حفظك الله ورعاك ما شاء الله. ونحن نشعر بالسعادة أن نتكلم معكم الآن. ماذا أعطتك الدورة؟ ماذا أعطتك الدورة من العلم في الأدب العربي، أي في اللغة العربية؟ ماذا أفادتك الدورة؟ أنا سمعت لما جئت في هذه الدورة وأنا سمعت المحاضرات التي لم أسمع قبلها، واستفدت من هذه المحاضرات استفادة تامة. والأساتذة أيضا يتكلمون مع الطلاب باللغة العربية، والطلاب أيضا يتكلمون مع أصدقائنا وزملائنا باللغة العربية. وأنا لما جئت في هذه الدورة وفرحت فرحا جما وفرحت فرحا للغاية. أنت كم سنة مكثت في المدرسة الإسلامية التي تعلمت في رحابها؟ أنا تعلمت في تلك الجامعة فقط سنة واحدة. لا، أنت الحين خريج المدرسة. نعم، أنت تخرجت في المدرسة، فلعلك أنت تعلمت في المدرسة 7 سنوات أو 8 سنوات حوالي. نعم. هناك أنت ما وجدت جوا عربيا، فلذا ما تمكنت من التكلم بالعربية. ولما وجدتها هنا في رحاب الجامعة ووجدت بيئة عربية كلهم يتكلمون بالعربية، الأساتذة والطلاب والمدرسون. نعم، فأنت وجدت البيئة، فهناك أنت اشتريت وتمكنت. نعم، شيئا فشيئا. والآن أنت تشعر بالراحة والسرور أنك تتكلم بالعربية. فما كيف أنت تريد أن تظهر الفرحة والسرور التي أنت تجدها، اللذين أنت تجدهما في قلبك أمام هؤلاء السامعين الكرام؟ نعم، أنا إن شاء الله تعالى أنا أريد أن ألتحق في السنة الآتية في فن الأدب من العربي. ولما أجي في السنة الآتية إلى جامعتنا، فأنا أبين أمام أساتذتنا وأمام زملائنا وأمام أصدقائنا أنا جئت في السنة الماضية في الدورة التدريبية العربية. ولما جئت هناك وأنا وجدت الأساتذة هم متواضعون جدا، هم يجلسون مع تلامذتي، وهم يجلسون وهم يتكلمون مع الطلاب باللغة العربية بلا تكلف، والطلاب أيضا يتكلمون مع أساتذة تكلما بلا تكلف. فأنا أبين أمام زملائنا وأنا أحرض الطلاب بالمجيء في هذه الدورة التدريبية في السنة الآتية إن شاء يعني الله. أنت تغادر من هذه الجامعة الأريقة بفرح وسرور وفائدة تامة، وإن شاء الله تعالى أنت تحمل في قلبك حسن ظن وإخلاص لهذه الدورة ولهذا المعهد ولهذه الجامعة التي تعطي التلاميذ
تسهيلات كثيرة في الأكلات والمشاء والشرب وغسل الملابس وغير ذلك. نعم، فجزاك الله خير أحسن الجزاء. الآن وقت صلاة التراويح، فنحن نعود إن شاء الله بعد التراويح، فجزاكم الله خيرا، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.